هذه ما ادخل عليه لا سناب ولا تيك توك ولا واتساب، والله لولا توكلنا اني ما بغيته. هذا انت حافظهم؟ حافظهم. متى وصلت الحين سناب وتيك توك؟ خذ، انا اعطيك اشياء ما تدري عنها، يقول علم الانسان ما لم يعلم. اي والله ما شاء الله، شال الجلسة ذي هنا؟ هذا لليل، هذا. عسى تنوم الليل هنا. إيه. حق الراي. اسقي. إيه، تنوم. 2:30، 3 انا موجود هنا. ما شاء الله عليك. والله كل يوم. ابو محمد، شو طبيعة الفلاحين الحسويه يجلسوا عام. قبل الوقت؟ شاقي روحه، بس انزين الحين انت لا من يقول الاوليين عليكم ببكورها. إيه. بكور النهار. صحيح. يقولون اللي ما يعشي عياله اول النهار ما يعشي ملاغبة الشمس. صحيح. إيه، انت الحين جيتني غير مروي. اي والله. اقعد يمك. هي اهم شيء. اهم شيء. ايه. إيه، الصبح، واحنا بعد احنا متعلمين بشيء نطبق كلام الله. صحيح. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. صحيح. وبالاسحار هم يستغفرون، بعد خربط سجوا استغفر. صح. قسم بالله. لسانك ما بيدوك. لا لا، بذكر الله تطمئن القلوب. صحيح. ليش ما يسقط عنك شيء؟ ما شاء الله عليك يا ابو محمد. الله، بحط لك روح. عاد انا ابي شوحن. شاحن عندي يتعاون. عندك شحن ايفون عاد؟ تعال. الله ما عارف، مو مثل بعض العجول يرضع منه يبقار. تعال. الله يقطع شرك يا ابو محمد. تعال شوفها. يقول لا اله الا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. ما يصلح ذا، ما بزي العجول صدق يرضع منه والله، ما يبقى. ادري والله كنا خصوصيات له. الله يقطع شرك. سرها ابوي، اجيب لك البينة.